السلام عليكم بنات. اليوم جبت لكم فكرة جديدة، يمكن في ناس وايد غافلين عنها، وهي تأثر وايد على ديكور المكان اللي انت قاعدة فيه، اللي هي الإضاءة. راح أتكلم عن إضاءة فيليبس. أنا حاطة هني مثل ما انتم شايفين لمبتين و LED عند ال counter. تقدرين انك انت اذا عندك مناسبة، سواء عيد زواج او عيد ميلاد، ايا كانت المناسبة، او حتى بدون مناسبة تبي تسوي لك جو استرخاء، تتحكمين فيه. هو برنامج تنزلينه بالايفون او السامسونج، تشبكين فيه على الواي فاي. من طريق هذا البرنامج تقدرين تتحكمين باللون اللي انت تبينه، وكل لمبة تقدرين تتحكمين بلونها، حتى خط هذا LED تقدرين تتحكمين فيه مثل ما انتم شايفين هني بالصورة، إضاءة خافتة. وتقدرين انك انت حتى بالإضاءة حق التصوير إذا بتصورين، الإضاءة وايد واضحة وحلوة. والحين راح احط لكم البرنامج نفسه اللي على التليفون. هني انعكاس الإضاءة على الأشياء اللي انت حاطتها، تحطين شمعة، تحطين أي شيء، يعني راح يغير من شكل الغرفة كلها. وأهم شيء إنه يكون سريع. هذا الحين أوريكم هذا البرنامج اللي هو Hue، طبعا هذا إيد زوجي. هني المكان اللي حاطة فيه الإضاءة تكتبين عليه أساس يتوضح إذا حاطة بأكثر من مكان. وبس، وأتمنى الفيديو هذا يعجبكم، وياي بفيديوهات ثانية أحلى. لا تنسون like، subscribe و comment. أشوفكم على خير.